سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الكثير من الأحداث حدثت في منزلنا، كلها أحداث غريبة وليس لها تفسير منطقي وليست من فعل البشر، ولكننا ما زلنا نسكن في المنزل واعتدنا الأمر فلم نعد نخاف من شيء. باختصار اعتدنا كل شيء حتى أشباح منزلنا. سأروي لكم بعض المواقف المخيفة التي حدثت معنا في المنزل. الموقف الأول: في أحد الأيام كان أخي الكبير يعزف على الناي لمدة طويلة، وبعد الانتهاء كان يرقد في غرفته بعد العزف المتواصل لوقت طويل، وكان يشعر بالإرهاق. وهنا شعر أخي بدخول أحدنا الغرفة وينام بجواره فوق الفراش، رغم أنه كان وحيدا بالمنزل. لم يجرؤ أخي على النظر ومعرفة من الذي يجلس بجواره، لأنه متأكد بأنه لا يوجد أحد غيره بالمنزل. في تلك اللحظة تظاهر بالنوم وغطى وجهه جيدا بالغطاء. الموقف الثاني: كان يومها أبي مسافرا في دولة أخرى، وفي ذلك اليوم بات ابن خالتي مع أخي في المنزل. وفي الصباح الباكر استيقظ ابن خالتي قائلا لأخي: لقد عاد والدك من السفر، فلقد رأيته في منتصف الليل في المنزل وسلمت عليه، ولكن الغريب بأن أبي كان ما زال مسافرا خارج البلاد ولن يعود الآن إلا بعد شهر على الأقل، فلا أعرف من الذي رآه ابن خالتي وتحدث معه. الموقف الثالث: كنت يومها جالسا بعد أذان العشاء على حافة المنزل، وسمعت صوت أمي تقول لي: انزل من عندك. وبعدها شعرت بأحد يقذف الرمال تجاهي، وعندما نزلت بفزع لم أجد أحد، فلا يوجد شيء، ولم تكن أمي هناك ولم يكن هناك رمال. لا أدري ماذا حدث، ولكنه مجرد إحساس وكان حقيقي جدا. الموقف الرابع: بينما كانت أمي وأختي تجهزان السحور في شهر رمضان، وهنا فقدت أختي حذاءها، أخذت تبحث عنه في كل مكان بلا فائدة، فبحثت عنه كثيرا حتى تعبت، وهنا قذفها به أحدهم من أعلى السطح. والغريب بأنه لم يكن هناك أحد فوق السطح، والبيوت في منطقتنا بعيدة جدا عن بعضها البعض، ولكن لا نعرف إلى الآن من الذي قذفه هكذا. الموقف الخامس وهو الأكثر رعبا: كنا جالسين بسهرة، وإذا بباب غرفة الجلوس الثقيل جدا والذي لا يفتح بسهولة يفتح بهدوء ويغلق من تلقاء نفسه، وهذا لا يحدث في الوضع الطبيعي، فنحن نفتحه بصعوبة، وتتوالى الأحداث الغريبة والمواقف المخيفة التي ليس لها تفسير منطقي ولا علمي، لكننا رغم ذلك اعتدنا الأمر واعتدنا المنزل. فليس فقط منزلنا هو الوحيد المسكون، بل معظم بيوت حارتنا مسكونة، ونسمع الكثير من مواقف جيراننا وقصصهم الغريبة والأشياء الغريبة التي تحدث معهم بلا أي تفسير منطقي، ولا نعرف السبب لما يحدث. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.